بين زحمة العالم وصوت أفكارنا دايما في مساحة صغيرة اسمها بودكاست أطروحة. مساحة نحكي فيها ببساطة عن اللي بيحصل جوانا، عن النفس والمجتمع والمعنى. يمكن نختلف ويمكن نكتشف، لكن دايما بنرجع لنفس النقطة: الوعي. في ظاهرة كده بتلخبطني دايما، ومتهيالي بتلخبط ناس كتير مننا. إنك ممكن تقابل شخص ويبان عليه الاتصال العميق بشكل حقيقي وصادق جدا. يعني العلاقة بتبدأ دافية قوي، وفي قرب وفي فهم متبادل. بتحس إنك خلاص أخيراً لقيت حد فهمك. وفجأة بعد ما القرب ده بيوصل لمرحلة معينة كده، بيحصل تحول غريب. الشخص ده بيبدأ ينسحب، مش بخناق، لأ، ببرود. العلاقة اللي كانت مصدر أمان بتتحول في عينيه هو فجأة لعبء، لحاجة بتخنقه. واللغز كله في التحول ده، اللي هو إزاي حاجة كانت مرغوبة ومصدر سعادة بتتقلب فجأة لتهديد لازم نهرب منه. النهاردة هنغوص جوه التجربة النفسية دي، مش علشان نحكم عليها من بره ونقول ده صح وده غلط. لأ، علشان نفهم. بالظبط، علشان نحاول نفهمها من جوه. إيه اللي بيحصل في العالم الداخلي للشخص ده؟ الصراع اللي بيعيشه شكله إيه؟ وليه الهروب بيبان له إنه الحل الوحيد؟ طيب، خلينا نبدأ من السلوك الظاهري اللي بيشوفه الطرف التاني في العلاقة. هو بيشوف نمط متكرر: حماس في الأول، قرب حقيقي، وبعدين فجأة فتور ومسافات واختفاء تدريجي. وكأن في زرار داخلي كده حد داس عليه، حول كل الدفى لجليد. وغالباً الطرف التاني بيلوم نفسه، يقول أنا عملت إيه غلط؟ بس المشكلة أنها مش بتبقى أصلاً في الطرف التاني. بالظبط، المشكلة فعلا مش في الطرف التاني، والمشكلة مش في القرب نفسه، المشكلة في استمرارية القرب. ولكن لو جينا نحلل ده، هيبان إنه مش قرار واعي بالقسوة، قد ما هو تعبير عن صراع داخلي عنيف جدا، صراع بين حاجتين عكس بعض تماما. اللي هم إيه؟ القوة الأولى احتياج إنساني طبيعي جدا للقرب والاتصال، كلنا عندنا الاحتياج ده. والقوة التانية خوف من نفس القرب ده. الشخص ده بيبقى عايز يحس إنه مفهوم ومقبول، بس في اللحظة اللي القرب ده بيتحقق بيحس إنه محبوس. محبوس؟ محبوس إزاي؟ يعني إيه الإحساس اللي بيجيله بالظبط؟ إنه بيحس إن القرب ده بيجي معاه فاتورة التزامات عاطفية وتوقعات واحتياجات من الطرف التاني. هو حاسس من جواه إنه مش هيقدر عليها، بيحس إن استقلاله في خطر. وهنا العقل بيستخدم حيلة دفاعية ذكية جدا، اللي هي إيه؟ إنه بيترجم كل الخوف المعقد ده لجملة بسيطة: إن العلاقة دي بقت تقيلة. فهمتك. اللي هو أنا مخنوق وحاسس إني متكتف. بالظبط، دي طريقة العقل علشان يبسط معركة داخلية مرعبة. هو مش بيقول لنفسه أنا خايف أفقد نفسي، هو بيقول أنا زهقت، وده بيبرر له الانسحاب. كأن جهازه العصبي اتبرمج زمان إن القرب الشديد معناه وجع جاي في السكة. فالانسحاب هنا بيبقى رد فعل تلقائي للحماية، زي ما بتبعدي إيدك عن النار. طيب، أنا محتاجة أفهم حاجة دلوقتي. الشخصية دي بتحس بإيه بالظبط بعد ما بتنسحب على طول؟ يعني في الأيام الأولى، هل بيحس بذنب ولا بفراغ؟ ما هي دي المفاجأة الكبيرة. في معظم الحالات وبشكل ممكن يبان قاسي قوي للطرف التاني، إن الشعور الأساسي اللي بيسيطر عليه هو الراحة. الراحة؟ إزاي؟ بالظبط، الراحة. شعور عميق كمان بالراحة، كأن في حمل تقيل اتشال من على كتفه، وفهم معنى الراحة دي هو اللي بيفك شفرة كل حاجة. أنا بدأت أفهم دلوقتي. لكن عارف أول فكرة هتيجي في بال أي حد لو كان مع الشخصية دي؟ إن لو كان بيحبني ما كانش حس براحة لما سابني. بس بما إننا بنتكلم عن شخصية بالعمق ده، فأعتقد التفسير اللي هنوصله مختلف شوية. ده حقيقي، مختلف وجذري كمان. الراحة دي مش دليل على انعدام المشاعر، دي دليل على حجم الإرهاق. معناها إن العلاقة في آخرها كانت بتستنزف جهازها العصبي، مش بس مشاعره. جهازه العصبي نفسه؟ بالظبط، القرب المستمر كان مشغل جرس إنذار داخلي طول الوقت، حطه في حالة تأهب. فالانسحاب كان بمثابة إنك بتطفي جهاز الإنذار ده، فجسمه بيهدى
وعقله بيرجع يحس بالسيطرة. فالراحة دي في الحقيقة فسيولوجية قبل ما تكون عاطفية. العلاقة كانت مصدر توتر أكتر ما تكون ليه مصدر أمان. كل اللي بنوصفه عن الشخصية دي، الدخول في علاقة، النفور، الإحساس بالراحة بعد الانسحاب، الموضوع متكرر لدرجة إني شايفة إنه قريب من نمط معين في علم النفس. بالظبط. ده نمط معروف جدا، اللي بتوصفه نظرية التعلق باسم نمط المتجنب الرافض، أو بالإنجليزي dismissive avoidant. والنمط ده نقدر نلخصه في 4 نقط واضحة جدا. طيب يا ترى إيه أول علامة؟ أول علامة هي اللي بدأنا بيها، الدخول في علاقات وبعدين النفور منها. المهم هنا إن الشخص مش بيرفض العلاقات من الأول، لأ، هو بيسمح بقرب حقيقي، وممكن يكون ساحر كمان وممتع جدا في الشهور الأولى. الأزمة بتبدأ لما العلاقة بتتحول من استكشاف لشراكة مستقرة، هنا بيحس بالتقل. والعلامة التانية هي اللي كنا لسه بنتكلم فيها، إحساس الراحة بعد الانسحاب. ودي فعلا نقطة فارقة، لأن في أنماط تانية بتنسحب بس بيسيطر عليها الندم أو الحنين، لكن ده بينسحب وبيستعيد توازنه بسرعة، بيحس إنه رجع لنفسه. بالظبط. وده بيوصلنا للعلامة التالتة، وهي القناعة الداخلية اللي بتفسر كل ده. هو شايف العلاقات كنوع من الاستنزاف، عنده فكرة إن العلاقات بتاخد منه أكتر ما بتديه. طيب ليه؟ في الحقيقة مش لأنه أناني بالضرورة، لكن لأن الشيء الأغلى عنده هو الاستقلال. أي حاجة بتهدد استقلاله ده هيبقى بالنسبة له خطر وجودي، حتى لو كانت حب. وده يخلي العلامة الرابعة منطقية جدا، إنه معتمد على نفسه نفسيا بشكل شبه كامل. هو متصالح مع الوحدة، بل بالعكس بيشوفها قوة. أمانه مش بيجي من وجود شريك، بيجي من سيطرته على حياته بنفسه. التهديد الحقيقي في نظره مش الوحدة، التهديد هو القرب الخانق. لو حبينا نلخص ال4 علامات دول في جملة واحدة مكثفة، هتكون إنه مقدر ذاته واستقلاله النفسي أعلى عنده من أي علاقة، ومستعد يخسرها علشان يحافظ على استقلاله. طيب ده يخليني أفكر، إزاي شخص بيوصل للمرحلة دي خصوصاً في سياق ثقافتنا العربية؟ دي فعلا نقطة جوهرية، لأن ثقافتنا العربية بتقدس الترابط وبتعتبر الانسحاب قلة أصل. فالشخص المتجنب ده بيتحط في موقف صعب جدا، مش مسموح له يعبر عن احتياجه للمسافة اللي عايزها بصراحة. طيب بيعمل إيه هو في الحالة دي؟ بيلجأ للي ممكن نسميه التجنب الصامت. يعني مش هيقولك أنا محتاج مساحة، لأ، ده هيترجم لسلوكيات تانية زي التسويف في الرفض، اختفاء مفاجئ، فتور في الكلام. هو بيهرب بس بهروب ناعم علشان يتجنب المواجهة، يعني بيخلق مسافته من غير ما يعلن عنها. وده بينقلنا لوضع المرأة اللي عندها النمط ده في مجتمعنا العربي. بحس إن وضعها بيبقى أصعب بمراحل. ده حقيقي، أصعب وصدامي أكتر بكتير، لأن المجتمع بيرسم للمرأة دور محدد، هي مصدر الاحتواء، هي نبع العاطفة. فلما تظهر امرأة بتحتاج لمسافة وبتحس براحة في وحدتها، بيتم وصمها فوراً. فعلياً بيتقال عليها ناشفة، باردة، أنانية. بينما لو نفس السلوك لرجل، ممكن يتفسر على إنه شخصية قوية أو راجل تقيل. في ازدواجية معايير صارخة هنا. ودي مفارقة غريبة، لأن المجتمع هو اللي ساهم في تكوين الشخصية دي أصلاً. بالظبط. وغالباً ده بيكون من خلال الأنوثة المشروطة. يعني البنت بتتعلم من وهي صغيرة إن حبها وقبولها بشروط، تحب لو كانت هادية، تكافئ لو ما طلبتش كتير. فبيوصل لها رسالة داخلية عميقة جدا، إن احتياجاتك عبء، أو تتحمل مسؤوليات أكبر من سنها، فتتعلم إن دورها تدي مش تاخد أو تحتاج. وفي الحالتين، القاعدة الذهبية اللي بتترسخ جواها هي إن الاعتماد على نفسي آمن. تمام، كل ده عن علاقة الشخص ده بالناس. بس ده يخليني أسأل، لو حد بيبني كل الحواجز دي، تفتكر عالمه الداخلي عامل إزاي؟ بيكلم نفسه إزاي؟ ده فعلا سؤال مهم جدا. عالمه الداخلي منظم جدا ومنعزل. هو بيشوف نفسه كيان مستقل ومكتفي بذاته. الأمان عنده مش بيجي بالدفء الإنساني، بيجي من السيطرة، من الروتين، من غياب المفاجآت. مشاعره موجودة وممكن تكون عميقة كمان، لكنها مش معاشة بتلقائية، هي مدارة بعقلانية شديدة.
يعني إيه مدارة؟ يعني بيراقب مشاعره كأنها حاجة خارجية، بيحللها وبيقرر يظهر قد إيه منها، كأن في صوت رقيب جوه دماغه بيقول طول الوقت خلي بالك. الحوار الداخلي بتاعه قائم على المنطق والواجب والمفروض أعمل إيه، ونادراً ما بيسمح لنفسه يقول جملة بسيطة زي أنا محتاج. كلمة محتاج مرعبة بالنسبة له. ده حقيقي، لأنها بتفتح باب الاعتماد على الآخرين، وده أكبر مخاوفه، وأسلوب هو كمان مش بيحبه. ومن ضمن رؤيته برضو إنه غالباً بيشوف الحياة العادية، جواز وأولاد وروتين، على إنها طاحونة أو قالب خانق جداً بالنسبة له. بالظبط، هو مش بيرفض الحياة نفسها، هو بيرفض فكرة إنه يعيش حياة مش شبهه، بإيقاع مفروض عليه من بره. هو عنده رغبة عميقة في السيادة على حياته، بيشوف إن الحياة التقليدية بتستهلك الناس، وهو رافض إنه يستهلك. عنده حساسية عالية ضد أي حاجة ممكن تسلبه حريته الداخلية دي. بس هل الرفض ده بيوصله لحاجة؟ هنا السؤال المهم فعلا. المسار ده بينجح فقط لما يتحول من مجرد هروب من القوالب إلى بناء قالب خاص بيه هو، له معنى. لكن لو فضل في مرحلة الهروب بس، حياته بتتحول لسلسلة من بدايات غير مكتملة. كل ده بيوصلنا للسؤال الأخير والأصعب: هل الشخص ده ممكن يتغير؟ هل في أمل إن الحصون دي تقع؟ الإجابة بصراحة ممكن. التغيير ممكن، لكن بشروط صارمة جدا، ومستحيل تقريبا بشروط تانية. يعني التغيير مش بيجي بالشكل الرومانسي بتاع إن الحب هيغيره. طيب إيه هي الشروط الصارمة دي؟ إمتى ممكن يتغير فعلاً؟ الشرط الأول والأساسي إن ألم الوحدة والفراغ عنده يبقى أعلى من راحة الانسحاب. طول ما معادلة إن الانسحاب يساوي راحة شغالة معاه، مفيش أي دافع للتغيير. التغيير بيبدأ لما يكتشف إن العزلة دي مؤلمة أكتر من القرب نفسه. يعني الألم هو المحفز الأول. بالظبط. تمام، منطقي جدا. طيب إيه هو الشرط التاني؟ الوعي العميق، إنه ينتقل من أنا كده ودي طبيعتي لمرحلة أنا كده والنمط ده بيأذيني وبيأذي الناس. لما يدرك إن دي آلية دفاع ما بقتش بتخدمه، ساعتها ممكن يبدأ رحلة واعية للتغيير. والشرط التالت إيه بقى؟ ده الشرط الأصعب واللي أنا بحسه شخصياً شبه مستحيل. إنه يقابل شخص أو يدخل في علاقة آمنة جدا ومش مطالبة. علاقة الطرف التاني فيها يكون واعي ومستقر لدرجة إنه يسمح له يقرب ويبعد من غير لوم أو عتاب. وده نادر جدا، لأنه مكلف نفسيا بشكل كبير للطرف التاني. طيب وعلى الجانب الآخر، إمتى بيكون التغيير مستحيل؟ ببساطة، لما يكون هو مرتاح تماما في عالمه، لما يكون مش شايف أي مشكلة ويكرر جمل زي أنا مش بتاع علاقات أو العيب دايما فيهم. طول ما هو بيلقي اللوم على الخارج، يبقى التغيير مش هيحصل. ودي يمكن واحدة من أصعب الحقائق الموجعة في العلاقات، إن النمط ده بيتغير لما هو يتوجع، مش لما حد يحبه أكتر. بالظبط. الحب ممكن يخليه يشوف إن في حاجة تستاهل بره السور، لكن قرار الخروج لازم يجي منه هو. في رحلتنا دي حاولنا نفتح باب على عالم داخلي معقد جدا. الشخصية دي مش بالضرورة شريرة، لكنها شخصية بتستخدم آلية دفاع قوية جدا علشان تحمي نفسها. شخصية بتقدس استقلالها وراحتها النفسية فوق أي اعتبار. شفنا مع بعض إزاي ممكن تتشكل، وإزاي بتشوف العالم، وإيه التمن اللي بتدفعه وبيخلي اللي بيحبوها يدفعوه معاها. وفي النهاية، يمكن السؤال الحقيقي اللي بيواجه الشخصية دي فعلا وبيواجه كل واحد فينا بدرجة ما: إزاي نعيش حياة لا نخون فيها أنفسنا؟ إزاي نلاقي التوازن ما بين احتياجنا للقرب واحتياجنا للمساحة؟ والسؤال ده نادراً ما يترك صاحبه في سلام. يمكن الحلقة خلصت، لكن الفكرة لسه بتتنفس جواك. دي كانت مساحة صغيرة من بودكاست أطروحة. لو أثرت فيك الفكرة أو فتحت لك باب تفكير جديد، شارك الحلقة مع اللي ممكن تلمسه زيك، وافتكر دايماً: الوعي مش نهاية، ده بداية كل حاجة.